في خطوة تعكس التزام جامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن بتعزيز البحث العلمي والابتكار، أنجز مركز أبحاث العلوم الطبيعية في الجامعة 166 بحثا علميا متميزا، يمثل هذا الإنجاز علامة فارقة في مسيرة الجامعة نحو تحقيق الريادة في مجال الأبحاث العلمية، حيث تغطي الأبحاث مجموعة واسعة من الموضوعات الحيوية التي تسهم في تقدم المعرفة العلمية وتقديم حلول مبتكرة للتحديات المعاصرة. للحديث أكثر ينضم معنا عبر زوم الدكتور عبد الله الغنام، استشاري العلاج الطبيعي للطب الرياضي، مدير إدارة أبحاث نمط الحياة والصحة في جامعة الأميرة نورة. صباح الخير دكتور عبد الله، أهلا بك على الشاشة الإخبارية. صباح النور والسرور، الله يعطيكم العافية أخوي ويحييكم ربي، وأتمنى أنكم تكونون بأتم صحة وعافية. أهلا فيك دكتور عبد الله. بالبداية يعني نبارك لكم على هذه الأبحاث. ما هي أهم المجالات التي تناولتها الأبحاث 166 بحثا أنجزها مركز أبحاث العلوم الطبيعية؟ الله يعطيك العافية. طبعا نحن هنا في مركز أبحاث العلوم الطبيعية والصحية في جامعة الأميرة نورة، نعد أحد المراكز البحثية في جامعة الأميرة نورة، ولدينا ما يقارب 26 مختبر بمختلف التخصصات كالأحياء والكيمياء والفيزياء، وأيضا أبحاث نمط الحياة والصحة. نهدف نحن عندنا في أبحاثنا أننا نرى في خطط لتحسين الصحة والوقاية ومعالجة الأمراض وفهم وظيفة الإنسان بشكل عام. فالأبحاث التي نشرت ولله الحمد لها علاقة ببعض الأمراض كالسرطان كمثال، بالإضافة للأمراض العصبية كمرض ألزهايمرز والدمنشيا أيضا، بالإضافة أيضا أبحاث نمط الحياة والصحة لتعزيز الصحة كمثال أبحاث النشاط البدني والسلوك الخامل والتغذية والصحة النفسية. نعم دكتور عبد الله، يعني ما هي أبرز التحديات التي واجهها الباحثون أثناء إنجاز هذه الأبحاث؟ حقيقة الباحثين عادة يواجهون نفس الإشكاليات ونفس العقبات بشكل عام، وذلك يعود طبعا للتمويل. تمويل الأبحاث هذه لابد للباحث من إبراز أهميتها وعلاقتها ب يعني تحسين حياة الإنسان، سواء من منع الأمراض أو تعزيز صحتهم. يعني التمويل المادي والمالي، بالإضافة إلى بالنسبة لنا نحن في أبحاث نمط الحياة والصحة أيضا الحصول على موافقة المشاركين في الدراسات، لأننا نعتمد على مشاركين نحتاجهم أنهم يوافقون ويتطوعون للمشاركة في الدراسات، فذلك يعتبر تحدي طبعا. ولذلك نشوف قنوات مختلفة لإقناع وإن شاء الله يعني لتحفيز المتطوعين بالتطوع للمشاركة في الدراسات المهمة. طيب دكتور عبد الله، بما ذكرت التمويل وأنها تعتبر يعني أبرز التحديات والعقبات التي يواجهونها الباحثون، كيف يتم تمويل الأبحاث في مركز أبحاث العلوم الطبيعية؟ حقيقة هناك عدة قنوات للتمويل ولله الحمد، منها مثلا عمادة البحث العلمي، لديها قنوات تمويل ممتازة تحفز الباحثين وأيضا تحفز الشراكات البحثية داخل وخارج الجامعة، إضافة إلى عندنا تمويل داخلي داخل المركز لإجراء بعض الأبحاث المتوافقة مع الأهداف الاستراتيجية طبعا للمركز والجامعة ورؤية المملكة 2030. بالإضافة هناك تشجيع للباحثين بأنهم يتقدمون أو يقدمون أبحاثهم وأفكارهم البحثية لجهات خارجية، كمثال هيئة البحث والتطوير والابتكار من أكبرهم، أيضا هناك جمعية هيفولوشن الخيرية، وكل هذه طبعا احنا نحاول كباحثين أننا نقدم عليها وناخذ تمويل خارجي كما ذكرت، بالإضافة إلى التمويل الداخلي المتواجد. طيب دكتور عبد الله، أكيد هذه الأبحاث وإنجاز هذه الأبحاث أكيد هناك شراكات دولية أو محلية ساهمت في إنجاز هذه الأبحاث، حدثنا عن هذه الشراكات الدولية والمحلية. بالطبع، يعني الشراكات البحثية هي من أهم الأمور لإجراء الأبحاث بشكل جيد، وأيضا للنقل النوعية في جودة الأبحاث لدينا في المملكة وأيضا حوالين العالم.
طبعا الشراكات اللي احنا شغالين عليها، يعني احنا مركزين بالنسبة لنا بشراكات داخلية وخارجية. فكمثال عندنا شراكات داخلية مع مثلا جهات أكاديمية كجامعة الملك سعود، جامعة الملك عبد العزيز، جامعة أم القرى، والكثير غيرها. بالإضافة إلى شراكات مع جهات غير أكاديمية كمثال هيئة الصحة العامة، مثلا وزارة التعليم، وزارة الصحة. وكل هذه الشراكات تأتي بثمارها حقيقة. يعني كمثال هيئة الصحة العامة، نشرنا إرشادات الحركة، ال 24 ساعة إرشادات الحركة للمجتمع السعودي بشرائحه المختلفة من الأطفال حتى العمر الكبير. فهذه الإرشادات هي الأول من نوعها في المملكة كمثال، وكان ولها دور بإذن الله لتعزيز نمط الحياة الصحي في المملكة. بالنسبة للشراكات الخارجية، هناك العديد من الشراكات الخارجية التي قمنا بها. هناك أيضا كمثال مثلا جامعتين في بريطانيا، جامعة إكستر. وما يميز هذه الشراكات حقيقة ليس فقط تبادل الخبرات والعمل على جمع البيانات كمثال، ولكن هناك أيضا يعني تبادل حتى العينات مثلا لنقلها لبنك الأنسجة لدينا في مركز الأبحاث، والعمل على تحليلها، وأيضا الذهاب إلى الجامعة والاكتساب الخبرات. فالتبادل المعرفي هذا أيضا يؤتي بثماره بالشراكات الخارجية. فهذه حقيقة هي يعني بالنسبة للشراكات هو ما نراه وما نعمل به حاليا. نعم دكتور عبد الله، يعني كيف يخطط المركز لمواصلة يعني أبحاثه وتوسيع نطاقه في المستقبل، وأيضا ما هي الاستراتيجيات التي يعمل عليها المركز لضمان جودة هذه الأبحاث؟ والله كأهداف بالنسبة لنا مستقبلية بإذن الله هو النمو، يعني نمو وزيادة الأبحاث والمحافظة على جودتها، وأيضا تحفيز الشراكات ليس فقط في القطاع يعني في الجهات الأكاديمية، أيضا القطاع الخاص. ونرى الآن حركة حقيقة واضحة من القطاع الخاص في المشاركة أيضا في الأبحاث العلمية. فالهدف إن شاء الله أننا نمضي قدما بإذن الله بزيادة الشراكات من القطاعات المختلفة داخل المملكة، وأيضا توسيع الشراكات مع الجهات الخارجية، وأيضا تعددها من ناحية الأهداف. كمثال زيادة مثلا الإشراف على طلاب الدكتوراه والماجستير ما بين جامعتين، ما بين عندنا جامعة الأميرة نورة وجامعات خارجية في بريطانيا كمثال. فهذه هي الأهداف. طبعا للمحافظة على جودتها هناك خطوات واضحة. عمادة البحث العلمي لدينا في الجامعة لديها الخبرة ولديها كل الخطوات والسياسات لضمان جودة وموثوقية هذه الأبحاث. وبالطبع الأبحاث لابد أن تمر بالانستتيوشنال ريفيو بورد للرؤية في أخلاقيات البحث، وهذه مجموعة كبيرة من خبراء وكبار الخبراء في الأبحاث العلمية ليحددوا موثوقية والقدرة على إجراء هذه الأبحاث وأخلاقياتها وأيضا أمانها بالنسبة للمشاركين. طيب دكتور عبد الله، يعني أكيد الأبحاث بشكل كامل لها تأثير إيجابي على الطلاب. ما هو التأثير الكبير على الطلاب وأيضا على مسيرة التعليم بالمملكة وأيضا على جامعة الأميرة نورة؟ تأثيرها على الطلاب واضح وجلي حقيقة. يعني يدخلون الطلاب في كثير من الدراسات البحثية، يكتسبون مهارات عالية ومتقدمة في إجراء الأبحاث، ومن خطوات الأولى لكتابة البحث العلمي كيف يطلعون على الدراسات العلمية وتنقيحها، وأيضا أخذ المعلومات منها، بالإضافة إلى جمع البيانات، بالإضافة إلى تحليل الإحصائي كمثال وغيرها. فهذه هي حقيقة من مزايا مركز الأبحاث عندنا، هو التدريب والتطوير للطالبات لدينا في الجامعة. وأيضا لدينا برامج تدريبية ليس فقط لطالبات جامعة الأميرة نورة، ولكن نشجع أي طلاب وطالبات يجون عندنا ويقدمون على هذه البرامج اللي هي التدريبية. طيب دكتور عبد الله، يعني 166 بحثا وأكثر يمكن من هذه الأبحاث، كيف يمكن للمهتمين يعني الحصول على هذه الأبحاث أو متابعتها أو يشوفون هذه النتائج، هذه الأبحاث؟
والله نتائج هذه الابحاث، هو نحن الان في مرحله يعني نشر هذه الابحاث زي ما انتم شايفين. وطبعا من خلال المجلات العلميه يستطيع القارئ البحث عن هذه الامور، ولكن هناك قنوات ايضا من ناحيه اللي هو الهيلث بروموشن. من ناحيه الهيلث بروموشن نسوي احنا انيشيتيفز لتطوير الصحه العامه. نسوي يعني في بعض المستشفيات كمثال نخبرهم باخر الابحاث العلميه وما وجدناه في بعض الدراسات. كمثال كيف نحفز في طلاب المدارس، كيف نحفز النشاط البدني، كيف اننا ممكن ان نعطي سلوكيات صحيحه من ناحيه التغذيه للطلاب، وبعض النصائح لهم وللمعلمين وللوالدين ايضا. فاحنا يعني نحاول اننا نترجم نتائج هذه الابحاث في ارض الواقع، وهناك جهات وقنوات تساعدنا بهذا الشيء، ومن أهمها هيئة الصحة العامة تترجم الأبحاث اللي إحنا قاعدين نجريها طبعا، وتترجم إلى إرشادات ودليل أيضا يقدم إلى الجهات المعنية. نعم، وهذا إنجاز يعني يسجل في مسيرة الجامعة، ومع تمنياتي لكم بالتوفيق. الدكتور عبد الله الغنام، استشاري العلاج الطبيعي للطب الرياضي ومدير إدارة أبحاث نمط الحياة والصحة في جامعة الأميرة نورة، شكرا جزيلا.